نقول للشعب، الجمهور الجزائري، ردوا بالكم، راهي دعوة خطيرة. لازم يقعدوا في الديور، لازم يديروا كمامات، يغسلوا يديهم، ساعات ساعات يغسلوا يديهم، sinon كارثة، كارثة، أي كارثة في l'Europe وكارثة هنا.